السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم حبايبي في فيديو جديد من مطبخ سام صبحي. يا رب تكونوا بخير. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. النهاردة هعمل فتة الدجاج أو فتة الفراخ، الفتة السوري، فتة الشاورما بطريقة حلوة جدا وبتتبيلة مميزة. لو أول مرة تشوفوا قناتي انزلوا زر الاشتراك وفعل الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، ورأيكم في الكومنتات وما تنسوش في اللايك. ويلا بينا نشوف الطريقة على طول. هنسمي الله. واول حاجه هجهزها تتبيله الفراخ. معايا معلقه صغيره من البابريكا والثوم البودر والبصل البودر، ومعايا ربع معلقه صغيره من الملح والفلفل الاسمر والكمون والكاري والكركم، كزبره بودر، جنزبيل وقرفه، ومعايا رشه من جوز الطيب والقرنفل. هنزل بقى بالتوابل بتاعتي دي كلها في بوله. هنزل عليها بكوبايه من الزبادي، ومعايا عصير ليمونه كبيره، ومعايا معلقتين من الخل. هقلب ده كله كويس جدا. هنزل بقى على الخليط اللي انا عملته والتتبيله دي. معايا كيلو ربع من الشرايح البانيه، انا مقطعاها شرايح بالطول كده، وهقلبها كويس جدا لحد ما تمتزج حلو في الخليط. هبتدي بقى اغطيها بالاسترتش وهسيبها ليله كامله في التلاجة. بعد ما قعدتها ليله كامله في التلاجة هجيب طاسه على النار وهنزل عليها بربع كوبايه من الزيت بالشكل ده. اول ما تسخن هنزل عليهم ببصلتين وسط مبشورين، وهقلبها كويس لحد ما تدبل معايا. اول ما البصله ابتدت تدبل كده معايا هنزل عليها برشه من الملح ورشه من الفلفل الاسمر. كده البصله دبلت معايا. هنزل عليها بقى بالفراخ بالشكل دوت، تاخد صدمه كده وابتدي اقلبها بالشكل ده. معايا قالب من المرقه، هنزل عليه كده واقلبه لحد ما يدوب. دلوقتي الفراخ بتاعتي استوت. هنزل عليها بفلفل الوان وهقلبه كويس، هديله تشويحه كده خلاص، لان انا كده الفراخ بتاعتي استوت. مش هكمل دقيقتين ونكون محضره في الوقت دوت طماطم لحم. هنزل على الفراخ بالطماطم وهي تقلبتين كده وهطفي عليها. الفراخ بتاعتي كده استوت وطفيت عليها، هتبقى بالشكل ده. دلوقتي هحضر العيش. معايا عيش سوري، ده انا كنت عاملاه قبل كده معاكم. هسيب لكم اللينك في الوصف تحت. ده كنت حاطاه في الفريزر. بصوا يا جماعه لما سبته يفك جوه الكيس طري جدا كانك لسه عاملاه. هاخد بقى كام رغيف كده وهبتدي اقصقصهم مربعات صغيره بالشكل ده في طاسه على النار فيها كميه زيت كويسه. هنزل بالعيش بقى اللي انا قصقصته دوت وهبتدي اقليه. وكده هخرج العيش بتاعي على مناديل ورق. دلوقتي هحضر التوميه. عشان اعمل التوميه معايا كوبايه من اللبن، كوبايه اللبن عليها معلقه من النشا، معايا كوبايه زبادي، معايا مايونيز، معايا معلقه صغيره من الثوم، فلفل اسمر، رشه من الملح، ومعايا رشه ملح ليمون. دلوقتي هجيب اللبن، هاخد منه 4 معالق كده على معلقه النشا، هدوبهم. دلوقتي هنزل بقى باللبن في الطاسه بتاعتي. اول ما يسخن كده هنزل عليه بالنشا، وهبتدي اقلب لحد ما القوام يتقل معايا. وكده بقى انا خلصت اول حاجه في التوميه بالشكل ده. هتاخد القوام الحلو دوت وهطفي عليه. المهلبيه دي بعد ما عملتها بحطها في بوله كده وبغطيها بستريتش عشان ما تعملش معايا طبقه ناشفه من على الوش. هاخد بقى كل المكونات دي كلها وهضربها في الخلاط. هنزل بالزبادي، بعد كده هنزل بالمهلبيه، وهنزل بقى بالثوم والتوابل، وضفت عودين نعناع هيدوها طعم حلو جدا. بعد كده هضيف معلقتين من مايونيز بالشكل ده. هحتاج معايا نص فنجان من الزيت، فنجان صغير. اول ما اديهم ضربه كده هنزل عليهم بالزيت بالشكل ده. وكده خلصت التوميه بتاعتي. بصوا بقى القوام بتاعها يا جماعه تحفه. هتسيبيها شويه هتلاقيها تتقل سنه عن كده. دلوقتي هحضر الرز. معايا معلقه كبيره من الكاري، نص معلقه صغيره من الكركم، ورق لورا، معايا عود قرفه، 4 فصوص من القرنفل،
قالب مرقه، معايا ليمونه مجففه، ونص معلقه صغيره من الفلفل الحصى، ومعايا قرن شطه حار مقطعاه مكعبات صغيره، حابه تبدليه فلفل رومي حسب الرغبه. معايا بقى الطاسه كده ساخنه على النار، هنزل عليها بنص فنجان من الزيت. اول ما الزيت يسخن هنزل بالتوابل دي كلها، ما عدا قالب المرقه، هياخد تشويحه خفيفه كده. هنزل عليه بقرن الفلفل الحار، هديله تقليبه. دلوقتي انا محضره الرز بتاعي مغسول، نص كيلو من الرز البسمتي. لكل كوبايه من الرز، الكوبايه اللي هعاير بيها هاخد عليها مجين من الشوربه بالشكل ده. كده انا نزلت بالشوربه. اول ما تغلي معايا هضيف الرز المغسول. لما يقرب يتشرب يا جماعه، دلوقتي انا هنزل بقلب المرقه. اول ما يقرب يتشرب ههدي عليه النار خالص وهسيبه لحد ما يستوي. كده الرز بعد ما استوى طعمه وشكله تحفه يا جماعه. المقادير مظبوطه جدا والشوربه مظبوطه جدا، هيعجبكم قوي. دلوقتي بقى انا هبتدي اغرف بقى معاكم كده الفته بتاعتي. بصوا العيش بعد ما اتحمص شكله تحفه. هاخد شويه كده في الطبق من تحت بتاعي اللي هقدم فيه، وهنزل عليه بكميه الرز اللي انا محتاجاها. الشاورما بتاعتي سخنتها، دي اول حاجه بنكون مجهزينها. هحط كده على الوش، نحط العيش كده على الجناب، وشويه كده بقى من التوميه. تحفه تحفه، هتعجبكم جدا. لو حابين اي وصفات اعملها لكم اكتبوا لي في الكومنتات، وان شاء الله هعملها لكم. يا رب يكون الفيديو عجبكم واكون افدتكم. متنسونوش في اللايك والشير. مع السلامه.